اللهم احفظ بلد الحرمين البلد التوحيد من كل سوء ومن كل شر ومن كل شياطين ومن كل عدو يا رب. اللهم احفظ بلد التوحيد، بلد الإسلام، دار الوحي، دار الإيمان، بلد الإنسانية، بلد الوحي، بلد الرسول صلى الله عليه وسلم، المملكة العربية السعودية، أفضل البلد في العالم. هذا المملكة العربية السعودية. اللهم احفظ هذا البلد. اللهم إنا نسألك أن تحفظ بلد الحرمين وسائر بلد المسلمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين. اللهم احفظ دولة الخليج، دولة العربية، من كل عدو ومن كل شياطين ومن كل فتنة يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. كل عالم يشوف هذا عدو الإسلام حرب مع يهود النصارى، لكن الحقيقة هذا المفسدين دائما أتمنى أضرب السعودية، هم أتمنى دولة المسلمين، دولة العربية، دولة الخليج. هذا الحقيقة. إخواني وإخواتي العرب من دول الخليج، ربنا معكم وكل عالم الإسلامية وكل مسلم معكم. لا تخاف ولا تحزن، إن شاء الله بإذن الله تعالى، وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وربنا إن الله تعالى دائما مع مؤمنين، مع الصابرين، مع المسلمين. فتوكل على الله، لا تخاف ولا تحزن. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين. إخواتي العرب، إخواني وإخواتي العرب، أنتم على رأسنا، أنتم تاج، أنتم تاج رأسنا. احنا أحبكم في الله، أخوكم من بنغلاديش. كثير من المسلمين من بنغلاديش ومن الهند ومن باكستان ومن دول المسلمين أحبكم في الله، وإحنا دائما معكم في السراء والضراء، دائما معكم.